فين الحكمة لما حد يحسسك انه مطلوب منك اصلاح البلاد والعالم؟ مش ليه كده. ممكن يكون من الحكمة عشان اقولك قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى يوم القيامة لأهون اهل النار عذابا: أرأيت لو كان لك ملء الأرض ذهبا أكنت تفتدي به؟ فيقول: نعم. فيقول الله له: كذبت، قد سئلت ما هو أيسر من ذلك، ألا تشرك ولا أدخلك النار فأبيت إلا الشرك. فاهتم بنفسك وأهلك، وتعلم تشوف العالم والمسلمين بنظرة صحيحة، وتوكل على ربك في تدبير أمور البلاد والعباد. وما تنساش قول النبي صلى الله عليه وسلم لعلي بن أبي طالب: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم.